والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ منورين قناة المكتبة. معاكم محمد. فيديو جديد هنتكلم فيه عن هونر باند 6. لما باجي اتكلم عن المنتجات الاصلية بحس ان الموضوع بياخد مجهود مني كبير قوي عشان اعرف اقدم لك المنتج واديله حقه في التجربة. معانا الهونر باند 6 بقالها شهر تحت تجربتي، هو استخدمها استخدام شخصي وعادمها العافية. استخدام شاق جدا للباند الهونر 6 النسخة الصيني. خلينا نبدأ الفيديو ونشوف الدنيا فيها ايه، فيلا بينا. السؤال المعتاد واللي بنبدا اجابته دايما في اول الفيديو، ايه الساعه اللي انا لابسها واللي لابسها في ايدي الفتره دي؟ الساعه اللي لابسها وهي الساعه الاورايمو الاو اس دبليو 16. الرابط بتاع الفيديو بتاعها هتلاقيه في الاي فوق، تقدر تطلع تتفرج عليه لو انت حابب تاخد فكره عن الساعه. ساعه من الساعات الاصليه في الاقتصاديه، ساعه مميزه جدا وهتعجبك جدا. نخش الفيديو ونتكلم عن الهونر. تجربتي مع الباند كانت بدات مع شاومي 5 او باند شاومي 5 مي 5. كانت تجربه لطيفه جدا ولذيذه جدا، لكن كنت دايما عندي عليها عيوب، وكان العيب الوحيد اللي بيخليني دايما مش ميال ان البس الباند وهو الشاشة الصغيرة جدا. وبصراحة مع هونر 6 المشكلة دي اتحلت ومعانا تجربة مميزة جدا. خلينا نبدأ الفيديو بنفس البداية او بنفس السيستم اللي بنبدأ بيه كل الريفيوهات بتاعتنا. واول حاجة عن الانبوكسنج، تاني حاجة عندنا السوفت وير والمكونات الداخلية وايه اللي جوه الباند، تالت حاجة البرنامج وربط الباند مع الموبايل، اخر حاجة بتكون الخلاصة او بتكون خلاصة الفيديو. وهتلاقي في الديسكريبشن بتاع الفيديو في تقسيمة الفيديو وقت البداية ووقت النهاية لو انت حابب تتفرج على جزء معين. فيلا بينا نبدأ الانبوكسنج ونتكلم عن العلبة اللي موجودة دلوقتي باللغة الصينية. طبعا مش هنعرف اي حاجة من اللغة الصينية، لكن يعني من الحاجات اللي موجودة ورا دي هنعرف ان دي الشاشة، وهنا ان فيها منبه، وهنا ان لونج باتري او بطارية طويلة بتشحن بسرعة، فيها نبض قلب، فيها سليب مونيتور، فيها اكسجين في الدم، فيها الفيميل او الوضع الخاص بالمرأة، فيها 10 العاب رياضية، فيها NFC، وفيها ان هي ضد الميه. هنا الكيو ار بتاع البرنامج او بتاع الاب. ده شكل الباند اللي معانا وهي باللون الروز جولد او اللي مدي على الروز جولد الفاتح قوي. دي بالنسبه للعلبه. نفتح العلبه سوا، طبعا بتبقى متبرشمه. نفتح العلبه ونشيل البوكس الداخلي. البوكس الداخلي بيكون فيه الباند بالشكل ده، هنشوفه دلوقتي بالتفاصيل مع بعض. وبعد كده عندنا جوه الشارجر او كابل الشاحن، وكمان عندنا كتالوج او المانوال. بس كده ادي محتويات العلبه زي ما احنا شايفين. طبعا برضو الجايد كله او المانوال باللغه الصيني مش هنقدر ان احنا نستفاد بيه قوي. طبعا دي اللغه الصيني اللي متوفره حاليا، واعتقد الفيرجن اللي هينزل مصر اللي هو بتاع الجلوبال هينزل قريب ان شاء الله. طيب خلينا نشوف الشاحن. هو شاحن شارجر 2 بن خاص بالساعه. عندنا هنا بقى ادي الباند المميز جدا بشاشه مميزه جدا، شاشه اموليد، حجم شاشه محترم جدا. خلونا نخش في الجزء الثاني، يلا نتكلم عن التفاصيل الخاصه بالسوفت. هونر باند 6 اللي احنا شايفينه معانا بيجي بشاشه اموليد. شاشه اموليد مقاس 1.49 انش، حجم كبير جدا عن مثلا الشاومي 5 اللي بتيجي بشاشه اصغر بكتير، او حتى عن هونر 4 اللي قبل كده وهي بتيجي بشاشه 6.9 انش. يعني في فرق كبير قوي في الشاشه. عندنا دقه الشاشه، طبعا الشاشه عندنا اموليد زي ما احنا قلنا، ودقه الشاشه 194 في 368، دقه اعلى من الدقه اللي كانت موجوده قبل كده. عندنا بطاريه استخدام من اسبوعين ل3 اسابيع، يعني ممكن تقعد في الوضع الشاق في الاستخدام 10 ايام. بصراحه ما عادتش معايا الوقت ده خالص، اقل حاجه قعدت معايا اسبوعين. الباند بيجي بزرار جانبي، وده بقى بيبعدنا شويه عن فكره الباند اللي قبل كده اللي ما كانش فيها زراير، فالزرار الجانبي ده مميز جدا. عندنا الباند بيدعم 10 تمارين رياضيه مختلفه هنشوفهم دلوقتي. الباند كمان بيجي بلوتوث فيرجن 5.0، تكرار جميل جدا في الاتصال ومش قابلك اي مشاكل، ولا الساعه او الباند هيفصل منك وانت بلوتوث او الاتصال هيفصل منك وانت بتستخدم الباند. طبعا الباند بيتتبع ضربات القلب مع تنبيه طبعا لو في خلل في النبض. طبعا الباند فيه NFC، وطبعا NFC لسه مش مدعومه في مصر عن طريق الباند البرنامج اللي فيها علي باي، وانا ما اعتقد لسه لما النسخه الجلوبال هتنزل ممكن تكون تدعم الدفع في مصر. طبعا مراقبه، الباند فيها مراقبه مستوى الاجهاد بناء على
معدل ضربات القلب. شويه بيانات كده قلناها لكم عن البند، نخش جوه بقى البند ونتكلم عنه بالتفاصيل الممله المعتاده معانا في الريفيوهات اللي بنعملها. اول حاجه نتكلم عنها وهو شكل البند. البند بيجي بالشكل ده. عندنا هنا كلمه هونر اللي موجود على الاستيك. الاستيك برده فيه الاوبشن الحلو جدا اللي بيحافظ زي ما احنا شايفين كده، القطعه دي بتخلي الاستيك ما يتحركش، يعني ما يتحركش من مكانه ولا الحته دي تروح وتيجي والكلام ده. حاجه حلوه برده حبيتها في الساعات. بعد كده لما نفتح البند، كان في ناس اتكلمت في الكومنتات قالت ان فك وتركيب الاستيك بيكون صعب. الموضوع سهل جدا. احنا يعني هو البند بيتفك ازاي؟ مش بنشد دي لحد ما نفك، هنرفع يعني نرفع دي كده، القطعه دي نفسها بتركب بالشكل ده، ودي بتقفل عليها بالشكل ده، عشان كان في حد قال ان هي اتكسرت. حتى لو القطعه دي اتكسرت مفيش مشكله، ممكن البند يتلبس عادي، بس هيبقى سهل فكه وتركيبه. يعني اهو تمام كده، بنزق دي بس لبره عشان الموضوع بيبان ان هو محتاج عنف. لا هو مش محتاج عنف ولا حاجه، الموضوع ابسط بكتير. يعني احنا بنركب دي كده اهي تمام، دي بتركب بالشكل ده، وبعدين الجزء ده يعني بيخش جوه هنا كده وبيقفل زي ما احنا شايفين. طريقه فك وتركيب سهله جدا، بس بتبقى عارف بس الميكانيزم بتاع فك الاستيك. طيب بالنسبه هنا في الجنب هنا كلمه هونر مميزه جدا وبتدي شكل حلو قوي للبند. طيب خلاص نخش على البند نفسه. اول حاجه عندنا الواجهات. البند بيدعم حوالي ودي الواجهه الخاصه بالصور الشخصيه بتاعتك. فمثلا لو دي الاولى ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 واجهات تقدر تغير ما بينهم، والبرنامج بيدعم مجموعه كبيره من الواجهات، وكمان تقدر تنزل برامج هكسب لكم لينكاتها في الديسكريبشن تحمل من عليها واجهات كتير للبند. طيب لما بنطلع لفوق كده بنخش على الجزء الخاص بالاشعارات. زي ما احنا شايفين الاشعار بيتقرا بطريقه كويسه جدا، والاس ام اس بتيجي بطريقه كويسه. طبعا بالمناسبه الاسماء بتيجي باللغه العربيه، واي اسم بيرن عليك بيظهر بشكل كويس جدا. لما بنروح ناحيه الشمال اول حاجه عندنا نبض القلب. نبض القلب بيشتغل بطريقه كويسه جدا، ولما بتكون عليها الساعه بتلاقي النبض مش شغال وما بيجيبلكش ارقام، ولما بنلبس الساعه بتلاقي بدا النبض يقيس ارقام. فدلوقتي هنلبسها، فاول ما بنلبس البند بتلاقي الارقام اشتغلت على طول. ودي هو قياس النبض 87، ما بيقفش على رقم معين، هو بيفضل يقيس. خلينا دلوقتي نعمل المقارنه ما بين النبض بتاع البند وما بين الاكسميتر. تمام اهوت، سيبناها تقيس فتره شويه، القياس اهو 76، والاكسميتر كمان زي ما احنا شايفين اهو 76. نرجع تاني 76، خلاص بعد فتره القياس بدا يظبط 76 ثابت على 76 برضه في الاكسميتر. طبعا يعني اكيد هنعتمد عليها في القياسات، مش هنقول ان قياساتها فيك. وهتشوف دلوقتي في عده اختبارات عملتها للساعه. يعني مثلا عندنا دلوقتي زي ما احنا شايفين اهوت البند فضل مخلوع من ايدي طول الليل، تلاقي نبض القلب مش موجود، مفيش قياس، مفيش ترددات طول الليل للنبض. كنتش لابسها قبل التصوير عشان اجرب البند هيقيس ولا لا. زي ما احنا شايفين اهو مش بتقيس. طيب بعد كده عندنا ويزر او الطقس، ويقول لك اهوت المكان بتاعك، درجه الحراره دلوقتي والدرجه العظمى والدرجه الصغرى. وبعد كده عندنا برنامج علي بيه اللي هو اللي هتقدر تعمل لينك ما بينه وما بين الموبايل عشان لو انت عايز تعمل الدفع الذكي، وطبعا مش متوفره في مصر، وعلي بيه مش متوفر في مصر. بعد كده عندنا التحكم في الموزك، وزي ما احنا شايفين تقدر انت تتحكم في الموزك من خلال الساعه سواء لابس ايربود، تتحكم في الموزك من خلال البند سواء انت لابس ايربود او مش لابس، بتسمع من الموبايل، بتسمع من ايا كان، وده اوبشن متوفر في البند. بعد كده عندنا الحاله بتاعتك، مشيت كم خطوه النهارده، حرقت كام سعر حراري، وهكذا من الحاله بتاعتك اليوميه. نرجع بعد كده للواجهه الرئيسيه. لو رحنا ناحيه اليمين هنقابل نفس الكلام ده. بننزل تحت عندنا شورت منيو مصغر. اول حاجه عندنا في الوضع الليلي، وضع عدم الازعاج، وده احنا بنظبطه من خلال البرنامج، وبعد كده بنشغله هنا. بتبدا هي ما تبعتلكش اشعارات، قلل الاضاءه وبعض الاوبشن اللي موجوده. عندنا هنا تاني وضع ده، وهو وضع السكرين لمده 5 دقائق تفضل منوره ما تفصلش الواحده. عندنا بعد كده هنا البحث عن الموبايل. I'm here. في بعد كده عندنا هنا المنبه، لو احنا عايزين نضيف اوقات منبه معينه، وده بنضيفها عن طريق البرنامج برضو، وبنفعلها من هنا ان احنا نقدر نفعل دي او نفعل دي وهكذا، او نضيف برضو اي وقت المنبه زي ما احنا عايزين. بعد كده عندنا هنا السيتنج بقى اللي جوه البند، ودي هنسيبها لما نخش جوه هنتكلم عنها بالتفصيل. بنخش بالشكل ده على البند. عندنا على اول حاجه الالعاب او الانشطه الرياضيه المختلفه، اللي بتبدا باول حاجه عندنا المشي وركوب العجل، وركوب العجل في البيت او الدور او اندور، في سباحه،
في التريد ميل، في يعني مجموعه من الانشطه الرياضيه المختلفه، حوالي 10 انشطه رياضيه. في بعد كده عندنا تقارير الانشطه الرياضيه اللي احنا عملناها، بس طبعا عشان الواحد ما بيلعبش رياضه فما فيش تقارير. في الهارت ريت اللي شفناه بره، وفي عندنا هنا الاكسجين في الدم، وده الميزه الكويسه في البند عن البندات اللي قبل كده ان فيها قياس الاكسجين في الدم، بتسيبها فتره وبتقيس، وعوال ما هي تقيس نكون احنا لبسنا الاكسميتر برده وعملنا الاختبار ما بين البند وما بين الاكسميتر. وانا بقول لك 97 اهوت، وبرده الجهاز او الاكسميتر حوالي 98 يعتبر قياس متقارب. فده بالنسبه للقياس بتاع الاكسجين. عندنا بعد كده هنا الاكتيفيتي ريكورد اللي هو النشاط اليومي بتاعك. في عندنا السليب مونيتور او قياس النوم. في عندنا هنا قياس الاجهاد، وده بناء على قياس نبض القلب بيبدا يقيس لك الاجهاد بتاعتك. وبرده موضوع الاجهاد والكلام ده لازم تكون انت مدي بيانات كويسه للبرنامج، زي مثلا طولك وطولك ووزنك وسنك والحاجات دي، على اساسها بتلاقي موضوع القياسات بتاعه الاجهاد والاسترس والحاجات دي بتدي ارقام كويسه. عندنا هنا ريلاكس اللي هو تاخد شهيق وزفير بطريقه كويسه، او الدايره دي بتلاقي تاخد شهيق وبعد كده تاخد زفير وهكذا. اوبشن برده لحد من التوتر. عندنا بعد كده هنا التحكم في الميوزك، وده احنا شفناه. في عندنا هنا اوبشن التحكم في الكاميرا عن بعد، وهو اوبشن تكون لما بتكون رابط الساعه بالبرنامج تقدر انت من خلال هز ايدك كده تلقط صوره. دي الاشعارات وشفناها بره، الويزر شفناها بره. علي باي الخاص بالدفع الذكي، طبعا مش مدعوم في مصر. ستوب ووتش، وان انت تقدر تشغل ستوب ووتش. في عندنا المؤقت، وكمان عندنا الالارم. عندنا اوبشن الكشاف اللي هو مره يكون في موجود في بند تقدر تنور لو المكان ضلمه من خلال الاوبشن ده. عندنا الفايند او البحث عن الموبايل. في السيتنج هيكون فيها الديسبلاي الشاشه. اول حاجه في الديسبلاي الواتش فيس اللي موجوده، تختار ما بينهم اللي انت عايزه. في بعد كده عندنا الفيفوريت بتاعتك اللي انت حابب ترتيب القائمه، ترتيب الفيفوريت اللي هو اللي بره دي، نقدر ان احنا نغير الكلام ده، بنحط اللي احنا محتاجينه. بعد الفيفوريت عندنا البرايتنس او الاضاءه. مستوى الاضاءه موجود 5 مستويات الاضاءه، بنختار المستوى اللي احنا شايفينه مناسب او اللي احنا محتاجينه. بعد البرايتنس عندنا الادفانسد، او نقدر ان احنا نتحكم في اوبشن السكرين اون بتاع الساعه، ونقدر نتحكم في السليب بتاع الشاشه تقفل بعد قد ايه. احنا كنا عاملينها اوتو. نقدر بعد كده لما نخش هنا الاوبشن ده نقدر ان احنا نخلي الشاشه منوره لمده 20 دقيقه، يعني هي يعتبر فيها اولز اون ديسبلاي بس اقصى حاجه مده 20 دقيقه. اوبشن كويس اعتقد ما حدش اتكلم عنه. بعد كده عندنا الفايبريشن، ونقدر نتحكم في قوه الفايبريشن اللي احنا عايزينها. طبعا السوفت كويس عشان تحافظ على البطاريه. يعتبر كده خلصنا كل الكلام اللي احنا محتاجين نقوله على البند، مفيش اي حاجه تانية هنحتاج نقولها في السوفت الداخلي للبند. تعالوا نخش جوه البرنامج ونشوف طريقه ربط الساعه بالبرنامج وايه اللي هنستفاده لما نربط الساعه بالبرنامج. يلا بما ان موبايلي اللي معايا موبايل هواوي، فانا كان في تجربه مختلفه مع ربط البرنامج، مع ربط البند مع الموبايل. اوريدي الموبايل في برنامج الهواوي هيلث، وده البرنامج الخاص بالبند. قابلني تجربه كويسه جدا. مجرد انا اصلا ما فتحت البند لقيت على طول الكونكشن تم، يعني مجرد ما فتحت البند وفتحت البلوتوث لقيت الكونكشن تم مباشره بدون اي مجهود مني. فيعني كان اوبشن لطيف وظريف. خليني مثلا ان انا احاول حتى الغي البند واوريكم هنا البند ده اللي تم. مجرد ما فتحت البرنامج لقيت البند ظهر لي على طول بيقول لي هل تريد الاقتران ولا لا، وتمام عملت الاقتران. فكانت تجربه لطيفه عمرها ما حصلت معايا مع اي كونكشن تم ما بين الموبايل وما بين الساعه او البند اللي انا لابسها. عندك البرنامج بقى برنامج فيه واجهات، تقدر انت تتحكم في الاشعارات اللي بتجيلك. يعني مثلا هنا واجهات. طبعا البرنامج كان في الاول فيه واجهات كتيره مجانيه، لكن حصل ابديت رخم جدا خلى فيه واجهات، يعني دلوقتي بدا ينزل اهو واجهات جديده مجانيه. قشطه ظريف لطيف الكلام دوت. كان من يومين مفيش اي خالص واجهات غير اللي بفلوس، فبداوا يعملوا ابديت اهو وبينزل واجهات زياده، يعني حاجه كويسه جدا. طبعا الاسعار ب 20 جنيه ده محدش هينزل واجهه ب 20 جنيه، ده وجهه نظري يعني. فقشطه مهم جدا يكون في برده واجهات مجانيه. تقدر انت برده تعمل واجهه خاصه بيك. يعني لو دخلنا على الواجهات بالشكل ده كده، لو دخلنا على الواجهات كده هنا نقدر نحمل واجهه خاصه بيا. بنخش هنا بننزل اي صوره احنا عايزينها. معرض اهو اي صوره مثلا انت حابب تنزلها، تقدر ان انت مثلا وليكن الصوره دي بالشكل ده نقدر ان احنا ننزلها على البند. ويعني اوبشن برده الناس بتبقى مهتميه بيه وبتسال
تسال عنه يقول لك انا اقدر انزل صورتي الشخصيه ولا لا، فقشطه تقدر تنزل صورتك الشخصيه. كمان عندنا في البرنامج والمهم عندنا ان احنا نقدر بقى نخش عندك المراقبه الصحيه، بتقدر انت تفتحها وتقفلها زي ما انت عايز. عندك الاشعارات، بتشغل الاشعارات زي ما انت عايز بالشكل اللي انت عايزه. كل البرامج اعتقد اللي على الموبايل تقدر انت تشغل الاشعارات بتاعتها او تقفلها. في المنبه، بتشغل المنبه في اوقات معينه زي ما انت عايز. في برضه حاله الطقس، بتعمل لك تزامن لحاله الطقس. في عندنا اعدادات الجهاز، نقدر ان احنا التحكم في الميوزك نفتحها، التنبيه لو البلوتوث اتفصل، لما نرفع الشاشه الساعه تنور. ادي الاوبشن اللي موجوده. في حاجه تانية عندنا، ما اعتقدش ان هيبقى في حاجه تانية في البرنامج. البرنامج بقى فيه تقرير عن الصحه، تقرير عن الرياضه. ده بالنسبه للبرنامج. كده خلصنا كلامنا عن البرنامج الخاص بالبند. ده احنا خلصنا الفيديو وهنخش دلوقتي على الخلاصه. رايي الشخصي في البند، انبسطت جدا بتجربته اكتر بكتير من تجربتي مع المي 5. اعتقد هيبقى ابديت حلو جدا تعمله لو انت عندك المي 5 او حتى معاك الهونر باند 4. هتبقى ابديت كويس وهتستفاد وهتتبسط جدا بالتجربه. طبعا البند ضد الميه بتجربه فعليه، غسيل ايد وكحول وغرقان وسباحه واستحمام وكل حاجه. طبعا مفيش تجربه للسباحه للاسف لحد دلوقتي، لكن استحمام وغسيل ايد والكحول والحاجات الكتيره اللي بتتعرض لها فكانت تمام جدا. الشاشه بتاعت البند مقاومه للخدوش ومع استحمال واستخدام شهر. اعتقد مفيش خربوش في البند، وده حاجه كويسه جدا برضو تبقى مفيده ليك. عايز اقول ان مفيش عندي ليها اي سلبيات يعتبر. مستنيين طبعا ابديت اللغه العربيه، لحد دلوقتي لسه ما نزلش، لكن ان شاء الله هينزل قريب زي ما برضو ما حصل في المي 5. ما كانتش عربي وبعد فتره نزل اللغه العربيه وتمام، لكن هي بتقرا اللغه العربيه لان في اشعار باللغه العربيه كويس. لو في اسماء عندك باللغه العربيه هتقراها كويس، لكن السوفت نفسه بتاع البند مش باللغه العربيه. في النهايه طبعا ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، ولو الفيديو عجبك ادينا اللايك الجميل. في جيف اواي حلوه جدا هنعملها لما نوصل 10000، ما تنساش تشترك فيها. ولو كنا عندنا 10000 جيف اواي حلوه جدا في ال 20000 طبعا ما تنساش تشترك فيها. لينك الجيف اواي هتلاقيه موجود في الديسكربشن. كان معاكم محمد، في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.